هي بثينة التي عشنا عذاباتها على مدى 30 نبضا في رمضان، في عمل مميز جعلنا كمشاهدين نقف في حيرة أمام السؤال الضمني أو الجوهري الذي يلقيه المسلسل علينا بقوة: ما العار؟ وأين يكمن هذا العار؟ سلافة معمار، الفنانة التي توجت أعمالها بنجومية خاصة في زمن العار، صاحبة موهبة وحضور فني، استطاعت أن تتنقل بين المسرح والسينما والتلفزيون، وهي ابنة مسرح أكاديميا، استطاعت أن تصمم حديقتها الخاصة خلف القضبان في التلفزيون بأدوار لافتة، أشواك ناعمة وطوق الياسمين. من أعمالها في المسرح كسور والصدى، فوضى، رجل متفجر، عربة اسمها الرغبة. ومن أعمالها في التلفزيون كان يا مكان، مرايا، رمح النار، الوصية، ورود في تربة مالحة، أشواك ناعمة، الانتظار، يوم ممطر آخر، زمن الخوف، ذكريات الزمن القادم، ندى الأيام، بقعة ضوء، أحقاد خفية، أهل الغرام، سيرة الحب، شركاء يتقاسمون الخراب، خلف القضبان، وطوق الياسمين، وأخيرا زمن العار. ولها فيلمان: تحت السقف، علاقات عامة، وقد نالت عن الأول جائزة أفضل ممثلة في المهرجان الدولي للفيلم العربي في وهران بالجزائر. لقد اختصرت سلافة معمار أصعب لحظات دورها بابتسامة قائلة: ها أنا ذا أجعل الحزن في وجه بثينة يضحك. ضيفتي وضيفتكم لهذه الأمسية الفنانة النجمة المتألقة سلافة معمار. يا هلا فيك معنا. شكرا كثير بروين على هي المقدمة. وشكرا لك على حضورك معنا اليوم. بنلتقي حقيقة احنا كنا ناطرين ان رمضان ينتهي، هذا الموسم اللي حمل لنا هذا العمل اللي فعلا جميل وكان استثنائي ونوعي. سلافة، اول شيء نحب نبارك لك عن استفتاء جريدة الثورة السورية، حصلتي على احسن ممثلة. صحيح. وأيضا باستفتاء مجلة سيداتي أفضل ممثلة عربية. صحيح. نبارك لك هذا الحضور. شكرا كثير. شكرا لك. طبعا بثينة يمكن هذه الشخصية اللي المعذبة اللي عذبتنا أيضا كمشاهدين بين الخوف والخيبة والظلم والعذاب والقهر يعني الاجتماعي. كيف عشتي هالتجربة؟ بثينة شخصية كثير حلوة، شخصية حلوة. جميلة. أحلى شيء فيها بأنها هي بتلامس كثير نساء وكثير كثير فتيات عايشين مجتمعاتنا. هذا الشيء اللي شكل عندي انطباع قوي أول ما قريت النص. من القراءة الأولى تشكل عندي انطباع كثير قوي ولامستني الشخصية كثير من جوا، لأنه نحن كلنا بنعرف بثينة وكلنا ببيوتنا وعند جيراننا وبعائلاتنا في بثينة بكل بيت وبكل شارع. هذا أجمل شيء بهي الشخصية، بأنه نحن نشوف عالمها لهي الشخصية، نشوف هدول النساء كيف شو معاناتهم وهذا الكبت اللي عم بيعيشوه والحرمان وتشوفي المنعطفات اللي بيمرقوا فيها بحياتهم قد ايه بتكون صعبه وقد ايه بيكونوا عم بيقاتلوا لحتى يقدروا يتنفسوا، لحتى يقدروا يعيشوا جزء بسيط من المشاعر اللي هي اقل ما يمكن واللي هي ابسط حقوق للانسان. سلافة، بتذكر لما شفتك في حفل اطلاق مسلسلات رمضان قلت لك انا حبيتك كثير بطوق الياسمين، قلتي لي لسه راح تشوفي يعني زمن العار شيء ثاني، وكنتي شوي قلقه او